لصاحب الجلالة، كنوجهوا نداء استغاثي عاجل جدا لحامل الملة والدين أمير المؤمنين صاحب الجلالة محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باسمي وباسم الجالية المغربية المقيمة بأوروبا، كنوجهوا نداء لصاحب الجلالة، كنوجهوا نداء استغاثي عاجل جدا لحامل الملة والدين أمير المؤمنين صاحب الجلالة محمد السادس ملك البلاد. الأمر خطير جدا يا جلالة الملك، وكنوجهوا نداء الوزارة الخارجية بقيادة ناصر بوريطة، وكنوجهوا نداء السلطات المغربية بقيادة عبد اللطيف الحموشي، وكنوجهوا نداء الحكومة المغربية بقيادة أخنوش. الله يسهل عليكم ويطول عمركم، الأمر خطير جدا. هاد السيدة هذه اللي كتشوفوا قدامكم سميتها شيماء أزوغار، هذه اختها سميتها فردوس، كاينه في اليكانتي في اسبانيا. هذا باهم الله يرحمه سميتو ازوغار، ما نعرفش سميتو. اللي كيعرف هاد العائلة هذه في المغرب يتواصل مع السلطات باش يحقوا مع هاد العائلة ديال هاد السيدة هذه، لان هاد السيدة هذه كتنشر التشيع في تيك توك. هاد السيدة هذه متعرسه مغربي وطلقات منه وعندها وليد وتزوجات عراقي، مازال ما جابتوش من العراق لهولندا. دخلت العراق بال passeport المغربي ودارت فيديوهات في داك المسجد ديال التشيع. هذه شي 4 شهور ولا 5 شهور وهي راه كتنشر التشيع ديالها عبر لايفات في التيك توك، وكتستقطب فيهم المراة المغربية اللي كاينه في اوروبا، سواء اللي عندها الوراق واللي ما عندهاش، واللي مطلقه واللي متعرسه، وحتى اللي ولادهم، وحتى المغاربة اللي تزادوا هنايا في اوروبا ما كيعرفوش الدين الاسلامي، ما كيعرفوش السنه. هاد السيدة هذه خطر علينا كامل وعلى بلادنا وعلى وليداتنا. بغينا المسؤولين يحقوا مع هاد السيدة هذه، يحقوا مع العائلة ديالها في المغرب، لانه هاد السيدة هذه متشيعه 100%. وملي سقنا ليها الخبار مشات مسحات كلشي وبدلات سميتها ونكرت ودات ال compte ديالها privé. وهذا راجلها، هذا عراقي كاين في الجيش، موجود حاليا بالعراق. هذا راه كيطلع معاه في اللايفات وكيدير فيديوهات في التيك توك على اساس انه عايش الرفاهيه، باش اي وحده هي كتستقطب المغربيات والمغربي، وهو كيطلع معاها وكيشوفوا الفيديوهات اللي هو فين عايش الرفاهية. هذه واختها وهذا العراقي عصابة خطيرة جدا في اوروبا، خطيرة على ولاد المغاربه، خطيرة علينا كاملين. هادو هما اللي غيدخلوا لنا الشيعة المغرب. خاصنا نتوقدوا كاملين في هذه المسالة ونعندو تكلموا عليها، ما خاصناش نسكتوا. لازم على الدولة المغربية انها تحارب هاد الهجرة العراقيين الى بلادنا. هادشي اللي كيوقع هنا في اوروبا خطير جدا. خاص الحكومة تحرك، خاص الدولة تاخذ الاحتياطات ديالها، خاص الحكومة تاخذ الاجراءات ديالها. حنا ما لازم علينا نسكتوا، الامر خطير جدا يا جلاله الملك، يا جلاله الملك كنشدوك. هذه كتحارب الزواج المغربي للمغربيه، هذه كتدعم زواج الاختلاط، هذه كتستقطب المغربيات في اوروبا وكتاكل لهم دماغهم وكتنصحهم وكتشجعهم باش يتزوجوا عراقيين. هاد الشيعيين خداو المرأة المغربية كطريق انهم يكثروا في بلادنا ويدخلوا في بلادنا ويكثروا فيها، وغرضهم انهم يقضوا على الملكية التي هي اساس بلادنا. خاص الجمعيات يوقفوها، خاص جميع القنصليات تحارب هاد الزواج المغربيات مع عراقيين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.